إلهنا وخالقنا ورازقنا ومنتهى آمالنا وغاية رغبتنا. اللهم يا عظيم، اللهم يا حليم، اللهم يا ودود، اغفر لنا أجمعين، تب علينا أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. إلهنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم فض هذا الجمع بذنب مغفور وعمل متقبل مأجور يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا يا رب العالمين.